إذن على بركة الله في هذا الفيديو ما قبل الأخير في السلسلة ديال الفيديوهات على الموديل ديال الجيو ديناميك اكسترن. Nous avons en train d'expliquer brièvement le chapitre du cycle des roches sédimentaires. Alors, cycle ولا دورة الصخور الرسوبية les roches sédimentaires. كنقصدو على بركة الله نبداو الشابيتر ديالنا. les roches sédimentaires هما دورة الصخور الرسوبية. غنشوفو كل حاجة بالتفصيل ديالها. غنبداو اولا بديفينيسيون. قالك les roches sédimentaires ils ont font partie inhérente du cycle géologique. Leur constitution grain aux ions solubles résulte de l'altération du roche ou sédiment préexistence que ces constituants subissent un certain transport et qu'ils se sont disposés ont été précipités dans un bassin de sédimentation. المهم قالك زعما les roches sédimentaires ولا الصخور الرسوبية هما جزء من الدورة الجيولوجية. الدورة الجيولوجية كما كنشوفوا ها هي تكون عندنا في الديبار une roche qui est une roche une magma. هاد الماغما كتطلع للفوق كيوقع عليها الكريستاليزاسيون كتولي صخره. اون فوا كيوقع عليها هكاك تطلع للفوق كيطلع هاد الغوش ماغماتيك للسطح. اون فوا تيطلع هاد الغوش ماغماتيك للسطح تيوقعوا عليه 3 ديال لي بروسيسوس: ليروزيون، لو ترونسبور، لو ديبو. ليروزيون اللي هو الحت، النقل، وفي الاخر تيترسب. اون فوا تيترسب عاوتاني تيتوقع عليه المرحله الثانيه انفويسمون اي ديفورماسيون ايفونتيل. هكذا دوالي كيوقعوا لي غوش وكيدوروا في هذا السيكل الجيولوجيك. هذه هي السيكل الجيولوجيك. الوغ لي غوش سيديمونتير يعني هما جزء من الدوره الجيولوجيه اللي كتوقع في هذه اللي كتوقع في سطح الارض. فوالا هذه هي السيكل ديال لي غوش سيديمونتير. Alors voilà, comme définition cycle géologique, c'est l'enchaînement des phénomènes internes d'orogenèse, formation des montagnes et du phénomène externe. الدورة الجيولوجية باختصار هي مجموعة من الظواهر الخارجية الداخليه. هادو اللي شرحنا دابا الماغما اللي كتكون في الداخل ديال الكره الارضيه تطلع للفوق تتصلب داك الصخور الرسوبيه تينصهروا تيوقع عليهم لي غوزيون ترونسبور ديبو تيترسبوا لي روش سيديمونتير وهكذا دوالي. هذه هي السيكل الجيولوجيك ولا الدوره الجيولوجيه. Alors, les roches sédimentaires, ce sont des roches exogènes, c'est-à-dire se forment à la surface de la Terre et elles résultent à l'accumulation de débris d'origine minérale, dégradation d'autres, des débris d'origine minérale, dégradation d'autres roches organiques, risques des végétaux et des animaux, etc. المهم باختصار اشنو هما les roches sédimentaires؟ هما صخور خارجية تكونت في السطح. يلا ديجا قلناها يعني لي غوش سيديمونتير ولا الصخور الرسوبيه هي صخور الاصل ديالها اصلا هو لو ماغما ولا الماغما البركاني. هذا هو الاصل ديالها. تيخرجوا للسطح ديال البركان اون فوا تيوقع داك لا ريبولسيون الانفجار البركاني تيخرجوا هاد الصخور للسطح. اون فوا تيخرجوا للسطح تيتبردوا وتيتصلبوا. اون فوا تيتصلبوا تيوقع عليهم لي غوزيون الحاد النقل تيوصلوا عاوتاني للقاع ديال النهر او هكذا دوالي. من فوا تيوصلوا للقاع النهر تيترسبوا تيهبطوا عاوتاني لي كوش انتيرن دو لا تير اكسيتيرا. هادو هما لي غوش سيديمونتير ولا الصخور الرسوبيه باختصار. الوغ دابا غنشوفوا ننتقلوا نشوفوا لي زيتاب حيت دابا في هذا الكور غنشرحوا غير النقاط المهمه. ما غنتطرقوش لكل شيء حيت الكور طويل وعامر بزاف تري شارجي بلي زانفورماسيون. حنا غنتطرقوا لما هو اهم ولما هو اهم تعرفوا. الوغ من بين المراحل ديال لي غوش غنشوفوا دابا المراحل ديال لي غوش سيديمونتير. غنكملوا دابا لي زيتاب. دابا غنتطرقوا لي زيتاب اللي كيوقعوا لهاد لي غوش ولا المراحل اللي توقعوا لهم. اول حاجه اول مرحله
هي l'altération. l'altération من بعد l'altération غتجي المرحلة ديال l'érosion الحت. من بعد الحت غتجي المرحلة ديال الترونسبور ولا النقل. من بعد النقل غتجي السيديمونطاسيون. هاد المراحل تري امبورطون تعقلوا عليهم. l'altération ما عرفتش لو مو بالعربية كيفاش غنوصلوا لكم. المهم هي المرحلة الأولى l'altération، عاد تبعها l'érosion اللي هي الحت، عاد تخوازيامون لو ترونسبور النقل، المرحلة الرابعة الترسب. هادو هما المراحل ديال اللي كيتعرضوا ليهم لي روش sédimentaires. Pour la phase de mobilisation ou l'altération, dissolution et transformation de la roche mère en élément transportable, غنشوفوا المرحله الاولى اللي هي l'altération. دابا قلنا المراحل اللي كيتعرضوا ليهم باش لي روش سيديمونتير، قلنا 4 زيتاب: l'altération, l'érosion, transport et dernièrement c'est la sédimentation. غنشوفوا شاك كل مرحله زعما كل مرحله بالتعريف ديالها. غنبداو مع l'altération. قلنا l'altération c'est l'ensemble des modifications chimiques physiques qui affectent les sédiments et les roches exposées à l'atmosphère et à l'hydrosphère et à la biosphère. Ils ont des composants de l'érosion qui comprennent également la destruction mécanique des roches. قال لك l'altération هو مجموعة من التغيرات الكيميائية والفيزيائية التي تطرأ أو التي تحدث للصخور الرسوبية. يعني دوك الخصائص الفيزيائية والكيميائية ديالهم كيتغيروا، كيكونوا في الأصل شي خصائص كيميائية دي كاركتيرستيك فيزيك شيميك اون ديبار، مي في واحد الفترة صافي تيتبدلوا هذوك الخصائص، وتيوليو تموديفياو. المهم هاد الكلمة سطروا عليها لا موديفيكاسيون فيزيكو شيميك دي كاركتيرستيك دي روش سيديمونتير. صافي هذا هو l'altération. وهاد l'altération فيه 3 types: la désagrégation mécanique, l'altération chimique et l'altération biologique. غنشوفوا la désagrégation mécanique هو se produit sous l'action d'une force physique qui arrache du morceau de roche plus ou moins volumineux. بحال par exemple غنعطيكم غير exemple على la désagrégation mécanique. هي ديك القوة الفيزيائية اللي كتدي لواحد الجبل انه تقطع منه واحد الجزء بحال هكا، بحال هاد البارتي هادي جيل دي جيل. هو جيل دي جيل معرض الذوبانية والتصلب، يعني تيدخلوا دي بارتيكول ديال الجليد ما بين الصخور، اون فوا داك الماء اللي كيدخل ما بين الصخور اون فوا تيتجمد تيتكسر معاه واحد البارتي من الصخرة. هذا هو لا ديزاغريغاسيون ميكانيك بصفة زعما باختصار. قال لك بحال مثلا كما قلنا اكزامبل في هاد لا ديزاغريغاسيون ميكانيك ولا التغيرات الميكانيكيه جيل دي جيل، اللي هو كما قلت جيل دي جيل كنقصدوا بها انه كتدخل واحد الكميه ديال الماء ما بين الصخور وكتجمد، وين فوا كتجمد كتكسر وكتهرس معها واحد البارتي من داك الجبل الصخور ديالو. هذا هو لا ديزاغريغاسيون ميكانيك. Alors, après la désagrégation mécanique, غنمشيو وغنشوفوا كاينين بزاف دي زيكزامبل على هاد لا ديزاغريغاسيون ميكانيك، بحال لا تيرمو كلاسيت سيتادير لي زيفي دي فارياسيون دو لا تمبيراتور، يعني التاثير ديال الحراره على الصخور. حتى التاثير ديال الحراره على الصخور كيبدل لي كاركتيرستيك فيزيك ديالو. مهم هذا هو لا ديزاغريغاسيون ميكانيك. جيل دي جيل عطيناه قلنا غير كتدخل واحد الكميه ديال الماء ما بين الصخور،
اون فوا كتدخل ديك الكميه ديال الماء كتصلب وكتجمد il se glacier المهم كتجمد اون فوا كتجمد كتكسر معها ديك لا بارتي ديال الصخور. هذا هو التعريف ديال جلد الجيل. ها هي اون فوا كطيح واحد البارتي دي بارتيكول ضوء ما بين الصخور تيوقع لهم تصلب ولا تيتجمدوا، اون فوا تيتجمدوا تيتهرسوا تيطيحوا معاهم ديك لي بارتيكول ديال الصخور. هذا هو لا ديزاغريغاسيون ميكانيك. كاملين هاد لي ديابو لي دغوكلاستيك سي التاثير ديال الماء على الصخور، لي زيفي دو فون، حتى لي فون، حتى دوك لي فون اللي كيحركوا لينا لي بارتيكول ديال لي صابل، حتى هما راه تيبدلوا الشكل ديال الصخور. هادو هو لا ديزاغريغاسيون ميكانيك. ها نتوما بحال باغ اكزومبل كلشي هاد لي ديابو اللي دوزت ما تحتاجوش انكم تهرسوا معاهم راسكم ولا تعطيوهم واحد الاهميه بزاف. الاهم هو تعرف هاد لا نوسيون، حيت بارفو في ليكزامان كتقول لكم البروف غير دوني موا اون دي زيكزامبل ديال لا ديزاغريغاسيون ميكانيك. مثلا كما قلنا جيل لي دغو كلاسيك هو لي في ديال الماء على لي بارتيكول ديال الصخور اكسيتيرا. حتى لي ديزاغريغاسيون ميكانيك لي في دو فون سميتو السالطاسيون. المهم كلشي هادو داخلين في لي ديزاغريغاسيون ميكانيك. كلشي هاد لي ديابو اللي دوزت تيهضروا على لي ديزاغريغاسيون ميكانيك. بحال مثلا واحد النوسيون الفيلزبات بلس لاش دوزو كتعطينا فيليز دارجيل. الارجيل هو الطين، يعني شوف غير كتكون عندك واحد الصخره فيلزبات بلس لاش دوزو كتقدر انها تحول لي كامل داك الصخره لطين. يعني هنا تنهضروا على الديزاغريغاسيون ميكانيك، كنغيروا لي كاركتيرستيك فيزيك. هنا مازال ما دخلناش في لي كاركتيرستيك شيميك، لالتيراسيون شيميك. هنا غير تنهضروا على لا ديزاغريغاسيون ميكانيك. فوالا هاد لي ديابو كاملين كنقول لكم باللي ماشي ضروري انكم تراجعوهم كاملين ولا تعمروا بهم راسكم. المهم هو انك تعرف لا نوسيون ديال لا ديزاغريغاسيون ميكانيك. دابا غنشوفوا لا ديزاغريغاسيون l'altération chimique. Alors définition de l'altération chimique, la dissolution c'est par exemple la dissolution. La dissolution هو exemple ولا مثال على l'altération chimique. بالنسبه لهاد l'altération chimique اشنا هو الهدف منه هو يغير لي كاركتيرستيك شيميك فقط، الخصائص الكيميائيه ديال الصخره، ماشي الميكانيكيه حاجه اخرى يلا هضرنا عليها. ولكن دابا l'altération chimique الهدف منه انه يغير الخصائص الكيميائيه ديال ديك الصخره. Alors par exemple la dissolution. Alors la dissolution, par définition, c'est un processus qui suffit par l'action des substances chimiques contenues dans les eaux naturelles, dissolution des roches carbonées par l'H2O et CO2. La dissolution تتدخل فيه الماء باش يبدل الخصائص الكيميائية ديال واحد الصخرة. هذا هو اللي في هاد لي زيماج كنشوفوا باللي التاثير ديال الماء باين. يعني لا ديسوليسيون اي لي بريسيبيتاسيون التساقطات المطريه كتدير لنا زعما كتبدل لنا لي كاركتيرستيك شيميك، يعني المكونات الكيميائيه ديال ديك الصخره. هذا هو l'altération chimique، يعني موديفيكاسيون دي كاركتيرستيك شيميك ديال les roches sédimentaires. L'altération chimique. D'abord, l'action biologique. Pour l'action biologique, c'est une autre chose. L'action biologique, هو بحال مثلا les racines des végétaux، لا الجذور ديال الأشجار يقدر انهم يديروا واحد لي في على دوك الصخور. يعني مثلا تكون عندك دوك لي غاسين ولا دوك الجذور ديال الاشجار تيخترقوا ولا تيهرسوا لينا دي بارتيكول من الصخور. هذا هو l'altération biologique. سي با لا فيجيتو سولمون، كاينين لي ميكرو اورغانيزم اللي في لو سول حتى هما كيساهموا باش انهم
يديروا لا ديسيكسيون ديال لي غوش ويغيروا من لي كاركتيرستيك سواء فيزيك وشيميك ديالهم. فوالا هادو هما دابا لي بروسيسوس كاملين اللي شفنا الالتيراسيون. دابا غنهضروا على نهضروا على ليغوزيون ولا الحاد. كما قلنا ليغوزيون هو الحاد. الوغ ليغوزيون هو حتى هو نيت كيدير نفس الحاد. ليغوزيون هو الحاد بالضبط. اول نوع فيه هادو ضروري تعرفوهم لاكسيون جيولوجيك دو لا غرافيتي، يعني بفعل الجاذبيه. مثلا الا دزتي حدا شي دوك الانجراف ديال التربه اللي كيكون في دي مونطاني، راه السبب ديالو هو لا غرافيتي. يعني لا غرافيتي هي اللي كتسبب لنا في دوك التساقطات ولا داك الانجراف ديال الصخور اللي كيكون في شي منحدر ولا في شي جبل. يعني لاكسيون دو لا غرافيتي، يعني هنا تدخل لا غرافيتي، يعني كتلعب واحد الدور. عطينا اكزومبل مثلا في هذا لو ديابو. فوالا كيكون عندك دي زيليمون غروسيير، دوك الصخور اللي كيكونوا في داك الفوق ديال الجبل الاكسيون اكوز دو لاكسيون دو لا غرافيتي تيهبطوا لتحت، تيوقعوا لهم واحد الانجراف و تيديروا تضاربوا بيناتهم وتيتهرسوا. هذا هو لاكسيون دو غرافيتي، اكسيون جيولوجيك بار لو غرافيتي. بار غليسمون هو نيت الانجراف. كاملين هاد الاكسيون دو لا غرافيتي فيه بزاف، سواء بار شوت اللي شفنا دابا اللي شرحنا، سواء بار غليسمون. لي غليسمون هو شي حاجه مايله، يعني الميلان ديال الصخور الى طاحوا في شي بلاصه. وكاين لاكسيون جيولوجيك، هادو غير تحفظوهم ماشي بالضروره تفهموا لا نوسيون ديالهم. وكاين لاكسيون جيولوجيك دو لا غرافيتي بار تاسمون. هادو كاملين وكاين عاوتاني النوع ديال اونترينمون بار افوندرومون او فونتي. هادو كاملين هما لي فاز ديروزيون، يعني الحاد. وكاين عاوتاني بفعل الرياح كورازيون. كان واحد البرانسيب في ليروزيون في الحاد كنسميوه لو كارازيون او ديفلاسيون. يعني كاملين هادو دابا هادو بار لاكسيون دو فون، يعني بفعل الرياح. دابا غنشوفوا لاكسيون دي زو كورون. دي زو كورون يعني دوك المياه ولا دوك لو كوردو. راه ديجا شرحت هاد الشابيتر ديال لو كوردو في هذيك. ديجا شرحت هاد الشابيتر ديال لو كوردو في السيكل دولو، وعطيتها شرحتها مزيان. هضرت على لو كوردو، هضرت على لي زو ديال لو كوردو. يعني دوك الصخور اللي كيكونوا في النهر تيأثروا بفعل داك لو كوردو ولا داك السيلان ديال الماء، وتيخترقهم وتيبدل في دوك الصخور لي كاركتيرستيكو فيزيكو شيميك ديالهم. هذا سي بور لاكسيون دي زو كورون. هاد الديابو كاملين راه نوز افون ديجا تريتي هادو نوز افون ديجا تريتي هاد لي زو كورون في الشابيتر ديال السيكل دولو. راه ديجا لحت لي فيديو ديالها ديتايمون، شرحت فيها كامل، شرحت فيها كاع دوك لي زيتاب. هاد لو كورب هذا اللي شفتو راه جو بونس غتكون درتوه في الفيديو، غتكون شرحته معكم البروف، حيت انا تنشرح في هاد لي فيديو غير سولمون لي كور با دي تيد. يعني جو بونس بلي هاد لو ديابو ديال غتكون درتو معكم البروف في لي طرافو ديريجي. جو بونس واقيلا في تيدي الثالث ولا الرابع ولا لا الديرنيير تيدي فاش درت معكم هاد لو كورب. وكاين لو ترونسبور. لو ترونسبور هو النقل ولا النقل. هو لو ترونسبور ترونسبور هو النقل ديال دوك لي بارتيكول. يعني الدور اكسيون دي زو كورون راه تيلعبوا الدور ديال انهم يبدلوا ويموديفيو لي كاركتيرستيك فيزيكو شيميك ديالهم، اي اون ميم طون راه تيديروا معاهم ترونسبور ديال لي زيليمون. حيت اصلا لما تيتحرك في داك لو كوردو يعني لوجيكمون غايدير اون ميم طون اون اوتر فونكسيون اللي هي لو ترونسبور. يعني راه تيدير دو فونكسيون اون ميم طون، ليروزيون اي لو ترونسبور. هاد لي زو كورون اللي هضرنا عليهم يعني تيدير جوج د الادوار اون ميم طون.
الوغ كاملين هاد لي ديابو تيهضروا على نفس الحاجه. هاد لو كوردو راه ديجا هضرت عليه، هضرت عليهم في تماك في الشابيتر ديال السيكل دولو، راه غتلقاو الفيديو ديالها في الجروب. الوغ دابا غنهضروا على هاد لي ناب. هاد لي ناب مهمين، هما اللي غنشرح مزيان. هاد لي ناب دابا اللي غنتبعوا معايا مزيان. هاد لي ناب ضروريين وكيتحطوا في ليكزام. هاد لي ناب اكويف. المهم هاد البارتي ديال لي ديغنيير ديابو ديال لو كور اللي كيهضروا على لي ناب. الوغ بالنسبه ل هاد لي ناب اكويف غنشرحهم مزيان حيت كما قلت كيتطرح في ليكزام. الوغ définition d'une nappe aquifère est constituée par l'ensemble de l'eau qui occupe les interstices des roches poreuses et le risque de fracturation du roche dur. قال لك une nappe aquifère هو مجموعة من المياه التي تحتل qui occupe les interstices des roches التي تحتل بين الصخور. يعني ديك الماء اللي تيكون مجموع وتيحتل لنا واحد البلاصه ما بين الصخور. كاع لو ديابو تيشرح فوالا. الو تيكون عندك لو سيرفاس دو سول هو هادي اون كوش امبيرميابل، يعني كنلقاو هاد لو ناب اكويفر المياه الجوفيه. كنقصدوا بلو ناب اكويفر كلشي دوك المياه اللي كنلقاوهم au-dessus du sol. Le nappe aquifère, alors voilà, هذا هو دابا لا سيرفاس ديال لا تير. كتكون هنا واحد اون كوش امبيرميابل، يعني طبقه غير نافذه للماء، وكتكون في التحت عاوتاني اون كوش امبيرميابل. الوغ لو كيكون ما بين هاد لو ناب اكويفر الماء تيكون في الداخل ديال السول ما بين جوج ديال لي كوش كي سون امبيرميابل غير نافذه للماء. هذا هو لو ناب اكويفر. يعني لو ناب اكويفر كميه من المياه التي تكون داخل التربه وتحدها طبقتين غير نافذتين للمياه. هذا هو لو ناب اكويفر، وكنسميوه بالنسبه لو ناب اكويفر. دابا غنشوفوا لو ناب فرياتيك ولا le nappe libre. C'est le nappe qui occupe les couches perméables superficielles. Son niveau appelé niveau piézométrique varie en fonction des variations des précipitations, battement de la nappe et suite avec une certaine atténuation les irrégularités topographiques. قال لك باللي le nappe phréatique هو الماء اللي تيكون كي اوكوب لي غيش بيرميابل، يعني اللي كيكون ما بين الصخور النافذه للماء، على العكس ديال لو ناب اكويفر. لو ناب فرياتيك تيكون ما بين دي كوش كي سون بيرميابل. الوغ غنشوفو كاع في هاد لو ديابو هو لو ناب اكويفر. لو ناب اكويفر كما قلنا تيكون ما بين هو لو ناب اكويفر تيكون ما بين دو كوش كي سون امبيرميابل، على العكس ديال لو ناب ليبر تيكون ما بين لي كوش كي سون بيرميابل، يعني تيكون ما بين طبقات نافذه للماء. هذا هو لو ناب فرياتيك. اون ناب كابتيف ديفينيسيون ديالو هو لو ناب ليبر هي الطبقه ديال الماء اللي كتكون كاع في الفوق. لو ناب ليبر كما قلنا تيكون ما بين لي كوش كي سون بيرميابل، يعني راه هو اصلا في الفوق. لو ناب ليبر ديما تنلقاو داك الماء في الفوق ديال التربه، يعني كنلقاوه في الفوق. هو اول طبقه مائيه كنشوفوها كنسميوها لو ناب ليبر، وتيكون ما بين دي كوش كي سون بيرميابل دو لو، على العكس ديال لاكويفر تيكون في الداخل وكيكون كيحدوه لينا جوج ديال لي كوش كي سون امبيرميابل دو لو. لو ناب كابتيف هو اللي كيكون في التحت. هادي الوغ فوالا غنشوفو كاع هادو لي غوش كي سون امبيرميابل غير نافذه للماء. بالزرق غوش بيرميابل ساتوري دو، يعني هاد لا بارتي هادي هي الماء كي il occupe هاد لا بارتي هادي. لو ناب ليبر كنلقاوه في الفوق ولا ناب كابتيف كنلقاوه توجور في التحت. فوالا غنشوفو دابا التعريف ديال لو ناب كابتيف. Il devient artésien lorsque son niveau piézométrique se situe au-dessus du niveau du sol, c'est-à-dire au-dessus de la surface topographique. هو هذا، يعني كاين في التحت
ديال هاد الخط، ديال هاد الخط كنسميوه لو نيفو، بلاتي نشوف كنسميوه لو نيفو بيزيوميتريك. هاد الخط الزرق كنسميوه لو نيفو بيزيوميتريك. لو ناب كابتيف قال لك تنلقاوه الا كيكون في التحت ديال هاد لو نيفو بيزيوميتريك، على العكس ديال ناب ليبر تيكون منطبق مع هانا ناب ليبر منطبق مع لو نيفو بيزيوميتريك، على العكس ديال ناب كابتيف ديما تنلقاوه في التحت ديال هاد لو نيفو بيزيوميتريك. هذاك هو لو نيفو، هذاك هو لو ناب كابتيف. الوغ شفنا لو ناب اكويفر، لو ناب كابتيف اي لو ناب ليبر. هادو هما ثلاثه ديال لي ناب، هادو هما ثلاثه ديال لي ناب. هادو لومبوشور ديجا شفناهم في الشابيتر ديال السيكل دولار. اللي ما شافش الفيديو رجع راه حطيته في الجروب صافي. هذا فيما يخص هذا الشابيتر ديال دلتا nous avons déjà voir ça. alors هذا فيما يخص الشابيتر ديال لي روش سيديمونتير باختصار، حيت حاولت ما امكن انني نديرها في واحد لو طون اللي هو تري ليميت، حيت ما بغيتش نكثر عليكم، بغيت غير نعطيكم دي زيدي برينسيبال وانتم تفهموا الكور مع راسكم. بالنسبه لهاد لا بارتي تتحط في ليزام بزاف لي تيدي اللي جو بونس غتكونوا درتو التيدي الرابع واقيلا، التيدي الرابع فاش درتو هاد لاناب اكتيف وفرياتيف. مهم راه ديك البارتي مهمه تراجعوها في التيدي، راه كتحط في ليزام. الو بقات لينا مازال واحد الشابيتر ديال لي مينيو ماغان، غنحاول ان شاء الله نحط الفيديو ديالها غدا بحول الله. كنتمنى لكم التوفيق كاملين والله يسهل عليكم.